أو ستارت اب اللي راح يشاركوا بأفضل التطبيقات والابتكارات باش يختاروا الأحسن منهم في تشجيع الشباب للتوجه نحو هذا المجال. الحديث أكثر حول الموضوع أسعد باستضافة السيدة ياسمين بوخاتم مديرة برنامج الريادة والابتكار إليب. صباح الخير وشكرا على صباح الخير وشكرا على الدعوة. ربي يبارك فيك. إذن اليوم ننظم حفل توزيع جوائز وحفل اختتام برنامج ريادة الأعمال والقيادة والابتكار اللي هو برنامج منظم من طرف الشبكة الشاملة للمقاولاتية اللي هي Global Entrepreneurship Network ومدعم من طرف الميدل إيست بارتنرشيب إنيشيتيف ميبي. هذا البرنامج هو برنامج تكوين مرافقة مرافقة للشباب الحاملين المشاريع وحاملين أفكار ريادية. قمنا بهذا البرنامج في أكثر من 23 ولاية عبر أرجاء الوطن من بداية أبريل 2018. إذن كان برنامج اللي هو برنامج التكوين اللي كان عنده مدة 10 أيام. دونك كونا طلبة في مختلف المجالات اللي تساعدهم انه يحولوا الفكره تاعهم من فكره peut-être تكون ماشي كلير avec لي زوتي بمختلف الوسائل اللي قدموهم المدربين يخرجوا بمشروع ستارت اب، مشروع شركه ناشئه. بخصوص ربما انت قلت انه الاختيار كان عبر 23 ولايه، هل كان اختيار من الجامعات ام انه يعني الباب كان مفتوح للجميع ربما للمشاركه؟ اذا احنا في بدايه البرنامج كان عندنا الهدف انه نديروا البرنامج في 16 ولايه فقط، لكن لا دوموند كانت كبيره، دونك كان كاين طلب كبير ودرنا تسجيلات عبر لي ريزو سوسيو ودرنا ثاني في الجامعات مع مختلف لي بارتنير مع مختلف الناس اللي كانوا يخدموا معنا في هذا البرنامج. اذا كان برينسيبالمون بور لي ستوديون، دونك كيما قلت لك كان جاز في الجامعات مي جاستانيك في لي ريزو سوسيو. ربما اليوم نشوفوا انه الاهتمام تاع مجال الستارت اب شركات ناشئه التكنولوجيا ما راهوش فقط ربما بالنسبه للشباب او طلبه جامعيين في التخصصات العلميه، وانما حتى ربما في التخصصات الادبيه نلقاو انه اليوم فيه اهتمام بالتكنولوجيا بانشاء شركه مبتكره بالابتكار. تلاقيتوا يعني مع نماذج بالطبع لما قمنا بالبرنامج برنامج تكوين كما قلت لك في اكثر من 23 ولايه، كونا اكثر من 1900 طالب وشاب حاملين مشاريع، وتحصلنا على اكثر من 250 شركه ناشئه اللي رانا نقوموا بالتدريب تاعهم، رانا نقوموا في المرافقه تاعهم باش يكريوا يكون عندهم شركات تقدر تنجح وتتطور في المستقبل. اذا في هذه الشركات الناشئه التي نحن نقوم بمرافقتها كاين بزاف المجالات. نلقاو شركات الناشئه في مجال التكنولوجيا مثل ما ذكرتم، نلقاو في مجال الفلاحه لاغريكولتور، ونلقاو تانيك في مجالات اخرى كما الصحه، كما توسكي الوزير، كما قلت لي اللغات، دونك يعني الترفيه. كاين بعض الطلبه اللي نتحدثوا على هذه التخصصات بعد ما نروحوا الى كيفيه الانتقاء، يعني كيفاش خيرتوا هؤلاء الشباب وكيفاش كانت التكوين تاعهم. داكا دونك كما قلت لك كانت كاينه تسجيلات بطريقتين. كاين تسجيلات اونلاين عبر كان كاين ان ليان دو دانسكريبسيون، وكانت كاين ثاني تسجيلات في الجامعه، وكان كاين لجنه هي اللي تقوم باختيار الطلبه اللي يقدروا يشاركوا، اي سيتي بوكو بلوس على حساب باردون لا موتيفاسيون. شحال تقريبا من مشارك يعني اللي تقدم لهذا يافي كان كاين اكثر من 4000 متقدم لهذا البرنامج. كل ولايه كان عندها نسبه من المتقدمين، كوطه معينه يعني وزعتوا كوطات. في بعض الولايات الداخليه تقدر تلقى 100 متقدم، كما في بعض الولايات الأخرى تلقى 300 إلى 400 متقدم. وفي هذا البرنامج يعني فيه عدة مراحل. عندنا مرحلة التكوين كما قلت لك مدة 10 أيام، دونك عندهم 5 أيام يتعلموا توسكي ديزاين ثينكينج. في اليوم الخامس كاين لجنة تختار أحسن الأفكار اللي هي تنتقل إلى المرحلة الثانية واسمها إلي بلانش. يتعلموا يديروا لو بيزنس موديل كانفا، يتعلموا ثاني كيفاش يهضروا اون بلان بوبليك. وفي اليوم العاشر
نسموها حنايا لا باتاي دي ستارت اب. دونك اونكور اون فوا كاين لجنه تقوم باختيار احسن المشاريع والشركات الناشئه اللي يجوزوا للمرحله الثالثه تاع البرنامج اللي هي إليب كونكت، اللي هو برنامج دعم، برنامج مرافقه اكومبانيمون تاع هذه الشركات مع مختلف المدربين اللي يعاونوهم باش يحولوا هذاك المشروع من فكره الى شركه ناشئه غيالمون ويكريو. والى يومنا هذا عندنا اكثر من 24 شركه ناشئه اللي تكريات غيالمون، وكاين دوتر اللي ان كور دو كرياسيون. ونضيف لك شيء اخر ثانيك، ما كاش جوست لا كرياسيون تاع لا ستارت اب اون ريجستر دو كوميرس، كاين ثانيك تو سكي بروفتاج. دونك عندنا دي ستارت اب اللي تالمون المشاريع تاعهم الي انوفونت اون كيلكو سورت، راحوا لينابي من اجل حمايه الافكار تاعهم وحمايه المشاريع تاعهم. يعني حتى انه في ابتكارات نعم. في هذا المجال. تحدثتي قبل قليل عن المجالات يعني اللي كانت في هذه الشركات الناشئه او ليزابليكاسيون، يعني باش نكون واضحين اكثر، في مجالات الترفيه، في مجالات التعليم. اليوم شكون ربما الاهتمام الاكثر، الجانب يعني اللي كانوا يميلوا له الشباب اكثر او المشاركين اكثر، وشنو هو يعني؟ عندنا أكثر من 30% من المشاريع في مجال التكنولوجيا، في مجال لي نوفيل تكنولوجي، في مجال الديجيتال يعني. لأنه كما تلاحظوا كامل الناس يستخدموا توسكي سمارت فون، انترنت، اكسترا اكسترا. دونك 30% من المشاريع في مجال التكنولوجيا. يعني كما قلت لك في بداية الأمر، اليوم حنقوموا بحفل توزيع الجوائز، وعندنا أفضل الشركات الناشئة اللي تكريات واللي مازال تكري في هذا البرنامج، اللي حيجوا ويعرضوا المشاريع تاعهم امام دي انفستيسور بوتنسيال، اذا مستثمرين حقيقيين، يعني حقيقيين جزائريين، تعمل لهم ربط يعني ما بين حاملي المشاريع والمستثمرين. وراح يكون كاين تانيك دعم من الدوله كما لاحظنا في الاونه الاخيره مع لوات فينانس الجديده. الدوله تحاول دعم حاملي المشاريع، وحتى يعني إنشاء وزارة خاصة بالرقمنة خاصة بالحاضنات يعني للشركات الناشئة باش يتم ربما تطوير هذا. احنا متفائلين بزاف من هذا الجانب، لأنه لاحظنا أنه maintenant كاين كونسيونس، اون بريز دو كونسيونس. افون ما قبل ما كانش كاين اهتمام يعني كبير للشركات الناشئة، للطلبة يتويتو، مي دوكا كاين هاد لا بريز دو كونسيونس. اون اي كونطون اللي رانا حابين نعاونوهم، اللي راهم حابين يعاونوهم. وجوستومون هذا جا في الوقت المثالي كما يقولوا، باسكو حنا البرنامج تاعنا يحاول انه يرافق حامل المشروع في كل المجالات، يجي بفكره ولا عده افكار ما على بالوش واش حاب يدير، ومن بعد نرافقوه حتى يكريي، وميم مور اللي يكريي نكملوا المرافقه تاعو باش يطور الشركه تاعو ويطلع شي خدمه. ربما المرافقه نعود لها بعد قليل بكثير من التفصيل. يعني هل تم ربما العمل مع المؤسسات اللي معروفه ب مثلا الحاضنه تاع سيدي عبد الله او الحاضنات في ولايات اخرى، هل تم التعامل معها ربما في اوكي الوغ حنايا في هذا البرنامج كما قلت لك كما درنا في عده ولايات، كان عندنا بزاف لي بارتنير. دونك عندنا في كل ولايه دي بارتنير لوكو، كاين دي بارتنير بوبليك كيما تو سكي اسوسياسيون في بعض الاحيان، تو سكي جامعه في بعض الاحيان، تو سكي انكوباتور او بيان بيبينيير دونتربريز اللي تابعين لوزاره الصناعه والمناجم. وفي بعض الولايات الاخرى كان كاين دي بارتنير بريفي، دونك تو سكي سبونسور اكسيتيرا اكسيتيرا. Donc pour les pépinières et les incubateurs كان كاين مي على حسب الولايه. كان عندنا دعم كما قلت لك من طرف الدوله، كان عندنا دعم كبير من طرف ولايه الجزائر اللي دعمتنا في هذا البرنامج، قدمت لنا بزاف المساعدات. في اهتمام كبير فيه السيده سليماني اللي حكم هذا. نعم السيده سليماني نشكرها كثير، لانه الدعم اللي مدته لنا في هذا البرنامج من بدايته كبير بزاف، ما كاش كيفاش نقدروا نشكروها اسي افيك
tout ce qu'elle a fait pour nous. Elle nous soutient et tout. Donc, on la remercie. يعني بخصوص ربما لجنة التحكيم لقيمة هؤلاء الطلبة أو المشاركين، يعني شكون اللي هل كانت فيها أسماء ربما اللي معروفة في Alors, bien sûr. Donc, كما قلت لك المشروع وبيان البرنامج عنده عدة مراحل. دونك في كل مرحلة كاين لجنة تحكيم مختلفة. دونك في اليوم الخامس سيتي بوكو بلوس دي زاكتور لوكو تاع لا ولاية. اليوم العاشر نفس الشيء. دونك لجنة التحكيم في الولاية تكون متألفة من انتربرونور، دونك مقاول رائد أعمال، تكون متكونة من ممثل للبنك، ممثل لانساج لونجام اكسترا اكسترا. Mais après, il y a aussi tout ce qui est Elip Connect et tout. Donc, on a Djibou, des représentants à les grandes entreprises. Ou qui اليوم par exemple في حفل توزيع الجوائز كما قلت لك كاين شركات ناشئة اللي حيقدموا المشاريع تاعهم. كاين عندنا par exemple le PDG تاع Assurance Alliance Monsieur Hassan Khlifati parmi les jurys. عندنا تانيك le PDG تاع Yassir. C'est parmi les startups qu'on connaît beaucoup ces derniers temps. وعندنا تانيك le fondateur ou bien le PDG تاع le groupe Lamaraz, l'hôtel Lamaraz اللي هو الممول تاع حفل الاختتام تاع اليوم. ربما هؤلاء يعني المؤسسات الصناعية الكبرى المشهورة حتما لما تجي ربما حتشوف الاستثمار يعني في بالك في الشركات الناشئة اللي تهتم ربما أو توافق على اهتماماتها أو مشاريعها الاقتصادية، مثلا في ليزاسيغونس يعني ما نشوفوا ربما تطبيق أو أبليكاسيون خاصة بالتأمينات. بالك اليوم ربما تكون فيه أفكار ولا تخلي مدير شركة تأمين يأخذ هذا الشركة الناشئة. هذا فيما يخص الشركات. بالنسبة ربما للهيئات الحكومية، هل ربما فيه ممثلين عن الوزارات اللي حيحضروا على الأقل بالك يشوفوا ربما فيه شركات ناشئة راح تلبي اهتمامات قطاع معين؟ بالطبع نحن كعادتنا في كل الحفلات وفي كل لي زيفينمون اللي نورغانيزيهم نقوم بدعوة ممثلي الحكومات، ممثلي الوزارات لكي يحضروا إلى هذه المناسبات. و on a invité pratiquement tous les ministères. على بالنا بلي potentiellement بالك يجيو، ما عندناش réponse officielle. Donc إذا جاوا مرحبا بهم. On espère qu'ils vont soutenir les projets. يعني هذول 20 شخص اللي تأهلوا ل 2020 هما. Alors pour la finale كما قلت لك عندنا أكثر من 24 شركة ناشئة للتكليات، وعندنا تانيك الشركات الناشئة اللي processus de création تاعها هو avancé. وعندنا تانيك الشركات الناشئة اللي en cours de brevetage ou bien ils ont breveté. Donc جبنا أفضل الشركات. راح يكون دو كاتيجوري، راح يكون 12 شركة ناشئة راح يبريزونتو يديروا له إلي بيتش قدام كامل الناس اللي حيحضروا معنا في الإيفنت، وحيكونوا تانيك شركات ناشئة أخرى حي إكسبوزيو. دونك يكونوا دي زيكسبوزون يعني باش يعرضوا فوالا قدام الناس اللي حيحضروا في انت تحدثتي قبل قليل على مشاريع لونساج ولونجام، يعني الممثلين تاع هذه المؤسسات اللي حيكونوا حاضرين. هل اليوم هذه المؤسسات تاخذ اصحاب الشركات الناشئه في مجال التكنولوجيا على محمل الاهتمام؟ يعني اليوم اذا كان ستارت اب عنده مشروع مليح، هل يقدر لما يروح عند لونساج ولا يقدر يعني يتحصل على المشروع تاعو تكون فيه تسهيلات مقارنه بالمشاريع يعني اللي كانت من قبل واثبتت الفشل تاعها؟ دونك كما ذكرت لك من قبل البرنامج تاعنا يساعد حاملي المشاريع ويساعد الطلبه انه يطوروا في المشروع تاعهم. دونك ميم بور لا بريباراسيون تاع لو دوسي تاعهم باش يروحوا عند لونساج، كيفاش يبريزونتي يعني كيفاش يبريزونتي وكيفاش يقدموا المشروع باش تجيهم التسهيلات ويقدروا يستفادوا من الدعم تاع لونساج في بعض الاحيان. وتانيك الدعم تاع المستثمرين باسكو درنا تانيك عده بروغرام دي زيفينمون وين جبنا دي انفستيسور بوتونسيال اللي شافوا لي ستارت اب كي كانوا يعرضوا واللي قبلوا انه يستثمروا فيهم. ما قلت لك اليوم راح يكون بزاف مستثمرين راح يجوا يعني باش يشوفوا راح يكون فرصه اليوم، راح تكون فرصه لا تعوض لحاملي المشاريع. بخصوص يعني بعد في حال انه تم قبول المشروع، هل فيه مرافقه بعد ما يجسد هذا المشروع؟ الوغ encore une fois كما قلت لك هما يجوا بعده افكار وبيان بفكره
حنا نديروا لهم التكوين وبيان نديروا لهم لا فورماسيون تكوين ومن بعد نخيروا احسن الافكار كاين ثاني تكوين واحد اخر نختاروا احسن المشاريع ابخي احسن المشاريع نقوموا بمرافقه هذه المشاريع بعد المشاريع في مرافقه سا سابيل إليب كونيكت. هنا نقوموا بمرافقه مشاريع اصحاب الشركات الناشئه وكاين بزاف دي كوتش دي فورماتور دي مدربين يكونوا معاهم يعلموهم افيك دي زوتي وسائل اللي تشمل كل الاشياء اللي خاصه بالشركه كيفاش يطورها في مجال باغ اكزومبل الماركتينغ لا كوميرسياليزاسيون كوتي جوريديك. نعم يعني في الجانب القضائي جانب التعامل مع الاداره يعني كيفاش يتعامل مع الضرائب كيفاش يروج لل تو تافي وابخي الشركات اون فوا يكريو كاين سكون ابل لاكسيليراسيون التسريع. دونك تكون كاينه شركه ناشئه اللي كريات نعاونوها كيفاش تبيع البرودوي تاعها ولا السيرفيس تاعها نعاونوها ونعلموها كيفاش تروح elle présente son projet ديرها في les réseaux sociaux comment elle fait le marketing le branding etc. جميل. واليوم عفوا دونك اليوم كما قلت لك حيكون كاين اختيار افضل شركه ناشئه حتكون جوائز ولا الاختيار يكون انه دونك فيو كو حتكون كاين اختيار افضل شركه ناشئه الشركه الناشئه الاولى اللي تحصل على المرتبه الاولى في البرنامج بدعم لي بارتنير تاعنا راح نبعثوها لان دي انكوباتور ou bien des accélérateurs في الولايات المتحده الامريكيه. سيليكون فالي وي ان شاء الله. الله ربما بالك الشباب لما يتابعوا فينا الان يقول لك واللي ما شاركوش يقول لك يعني ضمن يعني من المفروض انه يشاركوا. هل حتكون فيه ربما قبل ما نتحدث عن الطبعه الثانيه هل فيه شركات يعني اللي مروا بنفس التجربه والان يعني هم ناشطين في السوق وما زالكم تتابعوا فيهم؟ الوغ هذا برنامج الاول في الجزائر كما يقولوا باسكو بدينا تكوين ديجا كما قلت لك في ابريل 2018. دونك اشاك فوا كنا ننتقلوا من ولايه لاخرى باش نقوموا ببرنامج التكوين وعندنا شركات ناشئه اللي كما قلت لك كريات وبداو يبيعوا بداو عندهم بزاف لي كليون ils ont commencé à vendre ils ont créé leur nom في لو مارشي وعلى حسب الولايات كاين ولايات وين الشركه الناشئه تلقى كامل الناس بداو يسمعوا بها ديجا وكاين ولايات اللي مازال تعد في لي ديبي تاعها elle cherche elle essaie de rentrer في لو مارشي. شحال راح تكون الدوره في سيليكون فالي في الولايات المتحده الامريكيه؟ بور لو مومون مازال ما عندناش لانفورماسيون اوفيسيال مي بوتونسيالمون 3 موا يعني باش يكتسبوا خبره وباش يسرعوا الشركه تاعهم بور اكسيليري لا ستارت اب تاعهم. هل حتكون فيه طبعة ثانية لأنه في تعليقات يعني تعليقات كثير يسألوا يعني على طبعة أخرى. دونك كما قلت لك حنايا في بداية البرنامج كي كنا حنديروه كان عندنا لوبجيكتيف باش نكونوا 1200 طالب في 16 ولاية مختلفة. كونا أكثر من 1900 طالب في أكثر من 23 ولاية وكان عندنا ولايات سيتي في الديبي لا دوموند كانت كبيره. دونك ولاو الناس هما يجوا عندنا يقولوا لنا انا حابين البرنامج تاعكم إيليب برنامج رياده الاعمال والقياده والابتكار في الولايه تاعنا. دونك واش نديروا انا حابين نجوا عندكم الالجي باش نتكونوا انا حابين حنايا نديروا البرنامج هنايا في لا ولايه تاعنا. دايوغ يا إيليب تيارت كي سو بريبار pour le mois de février ان شاء الله في الشهر الجاي ان شاء الله à partir du 15 وولايه تيارت باغ اكزومبل ما كانتش في القائمه كنا حنحبسوا مي ils étaient qu'il y avait beaucoup de motivation قالوا لنا بلي انا حابين نديروا البرنامج في الولايه تاعنا. دونك يسجلوا ونعاونوهم ونرسلوا المؤطرين اكسترا. يعني الان اي جامعه او يعني شباب اللي حابين يشاركوا في هذا البرنامج يعني فقط الى زياره صفحه إيليب على الفيسبوك. فوالا إيليب سي إيليب الجيريا سور فيسبوك entrepreneurship leadership and innovation program. إن شاء الله. أشكرك كثير السيدة ياسمين أبو خاتم مديرة برنامج الريادة والابتكار إيليب على حضورك معنا وعلى هذا التشجيع للشباب لأنه فيها قدرات في الجزائر
فيها ناس اللي حابة تخدم، ناس اللي حابة تشتغل، لذلك نفتح لهم يعني الباب ونخلوهم يفجروا طاقاتهم في الميادين اللي حبوها. وإن شاء الله الفائزين يعني إن شاء الله يشرفوا الجزائر ويعني يعملوا لنا شركة ناشئة اللي حتقدم أكثر وأكثر الاقتصاد الوطني. شكرا جزيلا السيدة ياسمين أبو خاتم. مشاهدينا بهذا نكون قد